شو اللي عم اسمعه؟ نفس اللي عم احكي. يعني خلاص بدك تشتغل مسحراتي؟ ايه احسن من القعدة بنوبنا سوا. لك شو بدنا بهالسيرة هلا؟ احكي لي شو بدي اعمل مشان الجرة؟ ولك طلع من راسي، رح تطلع روحنا وما عاد تطلع هالجرة، رح ننكت البيت كله وبالاخير ما رح نلاقيها. إيه لا سيدي رح نلاقيها. وليش متأكد انه رح نلاقيها؟ لانه رح انكت له مصارينه للبيت نكت. تنكتو نكت؟ ايه بدي انكته ولاقيها واخذها واطلع من هالحارة اللي كلها زبالة بزبالة. انت بس اصبر علي شوي لحتى اصير اقدر اوقف على رجلي منيح. حاكم لهلا لساتهم عم يجعوني. الله لا يوفقك يا ابو جودات.